الشك بيوجع، واللي أصعب منه لما يتقالك انت مجنونة وانت بس مش مطمنة. عن الشك في العلاقة لما الثقة تتكسر وكل تصرف بسيط يتحول لتحقيق داخلي ما بيخلص. أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من برنامج أسرار شخصية. قالت لي في مشكلة بعتتها لي، مش معقول يا دكتور كل ده صدفة، بيمسح المحادثات، بيقفل تليفونه فجأة، يقول الشحن خلص، كل ما اسأله يضحك بس ضحكته مش مريحة. أنا مش شكاكة بس قلبي مش مرتاح. ندى عندها 33 سنة، متجوزة من 7 سنين، بتقول لي جوزي بدأ يتغير من فترة، ما بقاش بيرد على التليفون بسرعة، بيخبي موبايله ويقول لي بلاش تفتيش، الثقة بينا أهم حاجة. أنا عمري على فكرة ما كنت شكاكة، بس إحساسي بيقول لي في حاجة غلط. كل ما واجهه يقول لي دي أوهام، بس أنا مش مجنونة، أنا ست حاسة إن في حاجة اتغيرت، بس مش عارفة ألاقي الدليل ولا عارفة ألغي إحساسي. أعمل إيه يا دكتور؟ طبعا أنتي اللي عندك ده قلق ناتج عن تغيير في السلوك بتاعه. ما تحاوليش تتخيلي إنك بتفتري عليه، لأ، هو أكيد سلوكه اتغير. هو مش شك مرضي ولا حاجة، هو إحساس ناتج عن تصرفات هو بيعملها غير مريحة ومتكررة. الخطورة ان الطرف التاني يفضل يقول انت مهووسة، بدل ما يحاول يطمن الطرف الاولاني ويكون شفاف معاه، او حتى يبطل الغلط لو بيعمله. الحل ايه؟ لو في تصرفات بتثير الشك لازم يكون في رد واضح ومريح، ولما الثقة تهتز ما ينفعش ترميها على الطرف التاني وتطلب منه يتحمل لوحده، لا، اكيد انت مسؤول عن اهتزاز الثقة دي. المشكلة التانية، كل ما اتأخر ربع ساعة تبعت لي 10 رسائل. قال لي يا دكتور ينفع كده؟ أنا رايح شغل أو طالع مع أصحابي وبرجع على ميعاد، بس مراتي بتشك في كل حاجة، كل سكوت مني بيتحول عندها لفيلم كامل. شريف عنده 38 سنة، حياته كلها بقت استجواب، كل خطوة لازم يشرحها لمراته، كل خروجة لازم يصور نفسه فيها، ولو الموبايل فضل ساكت شوية تقلب الدنيا، ولو انطفى تقول له أكيد كنت مع واحدة تانية. أنا ما كنتهاش ولا عمري فكرت، بس هي عندها شك دايم، وأي تصرف بسيط بيتفسر إنه خيانة. أنا بقيت حاسس إني متراقب، وأوقات بفكر مرجعش البيت عشان ارتاح. هي مش شايفة إن الشك ده بيقتلنا إحنا الاتنين؟ بس الشك اللي عندها ده شك قهري طبعا، ده طبعا obsessive suspicion، يعني الشك ما بقاش رد فعل، هي عطوش شكاكة، وده طبعا مرض ومحتاج علاج. عادة جوه العلاقة بيعمل ضغوط، بيعمل توتر، وأوقات بيبدأ الطرف التاني يفكر إنه بيتحاسب على إيه؟ هو ما غلطش، هو بيتحاسب على غلط ما عملوش أصلا. لازم الطرف الشكاك يعترف إن عنده مشكلة محتاجة علاج ودعم، بس في الحالة دي هي عندها مرض لازم يتعالج. المشكلة الثالثة، مرة غلط بس أنا لسه مش قادرة أثق فيه تاني. بتقولي سامحته بعد ما خان، بس قلبي ما اطمنش، كل ما تليفونه يرن قلبي يدق. أنا مش حابة أعيش شكاكة، بس الغلطة خلتني كده. إيمان اكتشفت من سنة إن جوزها كان بيكلم واحدة تانية، ما كانتش علاقة كاملة، بس رسائل كانت جارحة وكان فيها كلام مرفوض. واجهته، اعتذر ووعد إنه اتغير، وهي سامحته، بس مش قادرة تنسى. كل مرة يمسك الموبايل، كل مرة يسكت فجأة، كل مرة يضحك لوحده، كلهم بيكسروا قلبها. بتقولي أنا بحاول أثق، بس كل حاجة جوايا بقت مكسورة ومش عارفة أصلحها. طبعا ده بنسميه ما بعد الخيانة، يعني إعراض ما بعد الخيانة، هو الشعور اللي بيستمر بعد الغلطة لما بتحصل، حتى بعد الاعتذار. إن الخيانة تسيب أثر مش بس في الثقة، لأ، كمان على الأمان النفسي. الحل إيه هو؟ لازم يحصل وقت كافي لبناء الثقة من جديد. الطرف الغلطان ما ينفعش يقول سامحتيني كفاية بقى وخلصنا، لأن الغفران لحظة، لكن الاستشفاء رحلة. هي سامحتك بس هي محتاجة وقت علشان تخف. النهاردة ندى كانت بتحاول تصدق إحساسها، شريف كان بيتحاسب على حاجات ما عملهاش، وإيمان سامحت بس قلبها لسه خايف. الشك بيوجع، واللي أصعب منه لما يتقالك انت مجنونة وانت بس مش مطمنة. العلاقة الحقيقية لازم يكون فيها شفافية ومساحة أمان وصوت واضح يطمنك مش يسكتك. قولوا لبعض أنا هفضل واضح لحد ما تطمني ولحد ما ترجع الثقة تاني، لأننا بنبنيها مع بعض من جديد. والهنا خلصت حلقتنا النهاردة.
لكن لقاءاتنا لسه ما خلصتش. اشوفكم ان شاء الله في حلقة جاية من اسرار شخصية مع أمنية.